رانا نفتحوا لكم حبه، بصح قمنا باستئذان صاحب الحقل اولا. يا ودي. باش أنا بس صاحب الحق، انا هو مول الحقل هذا، قال صاحب الحق، انا هو مولاها، انا مولاها. الله يبارك. ودندي علينا الشجره، احنا ماليها وخونا هذا. مادام نحس روحنا في شو، الله يبارك، ما يهل بالماء. الله يبارك. او شو، الله يبارك. هكا نيشات 2 كيلو ورطل انا في يدي. شوف، الله يبارك، الغلة، كمية الانتاج ما شاء الله، و goût، الذوق، من ناحية الذوق حلاوه، سكر. وشحال عنده هذا الجنان؟ 20 سنة مجيد؟ عنده غير 5 سنين برك. 5 سنين. هاو في عامين الله يبارك هو ينتج له. الله يبارك. بعد ما شاء الله. 3 سنوات دخل في الانتاج بكمية كبيره، وانا كل عام انا معاه، كل عام عندي زيارة ميدانية ليه ونسجل. احنا شهر مارس افريل لازم نشدوا la commande حبيبي. كل مارس نلحق مارس افريل نبداو نشدو. كيما العام اللي فات غرس علينا عده اصناف تاع نكتارين، ثلاث اصناف ولا اربع اصناف. هذا العام ان شاء الله كل عام ان الغلة شاء ما الله. كاش، هذه ما فيهاش الغلة هنا لتحت. طلع ما لنا فيهاش نشوفوا. الغلة هذه، او حتى تحتها ماشي هي تجي لك تاع الله يطلع ما طلع يبارك. والو. غز الله يبارك. على هنايا شوف كيفاه ال pousse راهو داير، هو من تحت من الداخل. الله يبارك، ما راح شاء تدخل الله. داخل من هنايا من tous les côtés. حنا قبل غير 10% ولا 5% من الانتاج، ما شاء الله تبارك الله. والقارص انا وين حبه تاع القارص؟ هاك حتى هنا ترفدهم هكا. شوف الله يبارك الحبة تاع القارص والطاوسه، جا السرة تاعها خرجت قريب راحت. شوف الله يبارك، هذوما les qualités احنا نوجدوهم لكم. دائما نروحوا الانواع الجديدة والاصناف الجديدة والجوده، والفلاح حنا حاجة مليحه، الزبون تاعنا ما يخسرش عليه. دائما نعطوا صوالح جدد وننصحوه ديروا دراسة 4 سنوات، 5 سنوات للمستقبل، سواء في ال qualité سواء علاه كيكونوا انواع. كاين بزاف تسبوا مثلا يحوسوا في هذه النوعية كاملة يحوسوا عليها، نقولوا non، احبس، خاطر كاين بزاف فلاحين نصحتهم شحال عده اصناف تاع فواكه وانواع تاع فواكه، ما سمعونيش الهضره. ما كنت نقول لهم موراها عام، عامين، 3 سنين، عاد يقول لي ما جيت صح هدرتك. نقول لهم هذه النوعية حيطيح في المستقبل فيها السوق، غرس هذه، يقول لي لا لا، يغرسوا كاع فيها، هما يروحوا ليها وهي bye bye. احنا الحمد لله الفلاحين تاعنا يتبعونا ويتبعوا النصائح تاوعي، هذاك هو الصح. كيتبعوا النصائح تاوعي وفين كي يدخل حاجة جديدة ندخل معاهم هما الاولى، نسينهم انواع جدد ونبداو في الكميات الكبيره، يكونوا كامل مازال ما سمعوش بيهم. شوف الله يبارك، ما شاء الله تبارك الله، كمية الازهار ثاني الله يبارك. هنا راهي ريحه تاع الغلة والزهره، راهم هنا مجتمعين. شوف في حتى حقل في الارض واعر. طايحة اكثر من اللي في الشجره، الله يبارك، ورانا نحو فيها هذه حتى الافريل. تسمى هنا واش تشوف، كاينه حاجة هنا نحو، اسمها كاين حقل من كان نص منحينو هنايا. هنا تجتمع الزهرة مع الغله. شفتوا الفيديو تاع يقول لك تجتمع، هاي الغلة، الزهرة زائد الغلة هنايا في هذا الحقل يجتمعوا في زوج، même حتى في القارص. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم. انا زيد نمتعهم شوية بالفيديو وخلاص. صدق وين راهم؟ الله يبارك. شوف الخوت، اليوم رانا 23 من شهر رمضان. يا ودي تعيا تشوف الفيديو بصح ماشي كيما تشوفها قدامك، تعيا تشوف ماشي كيما تشم الريحة تاع الزهر هذا، تشوف الغلة الله يبارك. بصح لازم تليق تكون خادمها خدمة professionnelle ما شاء الله. هو رافدها هنا بال piquette، هو رافدها به كيما راكم تشوفوا الخدمه، وكاع على شجرة واحده، الله يبارك. وراكم صحاب التصدير، هذه لازم نصدروها، هذه هي اللي دخلنا الاورو والدولار، هذه هي الله يبارك. في le monde كاع ما عندهمش هكا. شوف الله يبارك فيها، اكثر من رطل الحبه، بسم الله ما شاء الله، الخيرات في بلادنا. شوف كيما هنا كاين 3 كيلو ولا 4 غير فيه هذو ربع حبات، الله يبارك، خير كبير، بسم الله ما شاء الله. وصحة فطوركم خوتي، السلام عليكم.